مساء النور متابعينا الاعزاء، ومرحبا بكم مجددا في قناتكم المتواضعة توفيق أدراز. كما عودناكم دائما الجديد مشاهدينا الكرام، نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. كما عودناكم اليوم جبنا لكم مشروع مختلف، مشروع كيتواجد بمدينة طنجه، بالضبط بقرب المحطة الطرقيه الجديده، على بعد 30 ثانية من المحطة الطرقيه. كيتواجد هذا المشروع على مقربة من جميع المرافق، وكيتمركز بالضبط في واحد الموقع اللي غادي يصبح ان شاء الله مستقبلا هو وسط المدينه، يعني centre-ville. كما كتلاحظوا متابعينا الاعزاء، هاد الشقق متميزة جدا، finition ديالها تبارك الله ما شاء الله روعه، finition في المستوى، فيها مساحات مختلفه. كتبدا الثمن الشقق كيبدا من 50 مليون حتى ل 80 مليون. جميع الشقق كتوفر على بالكون ولو يكون صغير مثلا بحال هكا. مشاهدينا الكرام، الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا ما فيها باس تشاركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد، خليو لنا اي اعجاب او اي تساؤل في صندوق الوصف، حنا هنا كنتواجدوا باش نجاوبكم عليه. ودائما بارطاجيو الفيديوهات مع الاهل والاحباب اللي مهتمين بالموضوع. كما كتلاحظوا مشاهدينا الكرام، هذا المشروع هذا جا باخر صيحات الموضة ديال ال finition، صباغه الخيال ما شاء الله، زليج moderne، يعني كيشبه للرخام او البديل ديال الرخام. كما كتلاحظوا الابواب خشبيه ممتازة جدا. هذا المشروع هذا فيه مجموعة ديال الاصناف، كاين صنف السكن الاقتصادي وكاين السكن المتوسط، سكن moyen standing. كما كتلاحظوا متابعينا الاعزاء، تبارك الله ما شاء الله، finition رائعه، صباغه الخيال، الزليج ديال الرخام او البديل ديال الرخام، يعني النوافذ عبارة على الومنيوم في اللون المغلق. كما كتلاحظوا معايا وكما عودناكم دائما كاين الجديد. مشاهدينا الكرام، اي تساؤل، اي استفسار، الارقام ديالنا كتواجد دائما اسفل الفيديو، ما ترددوش تواصلوا معنا مشاهدينا الكرام، حنا نزودكم بجميع المعلومات. للزيارة كتواصلوا معنا كذلك، وكنمشيو باش نديروا زيارة لعين المكان باش تشوفوا المنتوج اللي جبنا لكم اليوم. متابعينا الاعزاء، نتمنى من الله ان الفيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى نال الاعجاب ديالكم ما تبخلوش علينا بالاعجابات ديالكم والتعاليق ديالكم والاسئلة نجاوبكم عليها. ما تنساوش الاشتراك في القناة كما دائما، وانتظروا منا الجديد مشاهدينا الكرام.